أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة، من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك مجيب الدعوات، إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات، ويا قاضي الحاجات، ويا قاضي الحاجات، ويا كافي المهمات، ويا دافع البليات، ويا دافع البليات، ويا حل المشكلات، ويا حل المشكلات، أغثني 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 يا إلهي، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون
ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمنت بالله صدق الله العظيم.